مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله راكم مهنيين. انا ça va الحمد لله. سمحوا لي على هذه الغيبة. اليوم جيتكم بوصفه البنيون. نبداو بسم الله على بركة الله. هنا عندي كاوكاو محمص ومرحي خشين، هنا عندي paquet بيمو، باطا حلوة الترك، 3 مغارف كبار تاع زبدة دايبه، 2 مغارف كبار كاكاو وشوكولا تاع ال glaçage، وزوج مغارف كبار تاع sucre glace. نبداو بسم الله على بركة الله. هنا اول طريقه درت الكاوكاو، درت البيمو وحلوة الترك، خلطت كاع المواد الجافه، نزدت لهم كاكاو وزوج مغارف كبار تاع sucre glace، ونبدا نطمهم ب la pâte à tartiner المرجان. نتوما كل وحده باش تستعملهم. هاي ليك chocolat à tartiner المرجان. هنا نبدا نطم غير بالعقل حتى تشوفوا العجينة تماسكت كامل. شوفوا كيفاش ولات متماسكة. هنا نبدا نكورهم كامل des boulettes، نكمل كاع الطريقة هكذا، ندخلهم في الفريجيدير يبردوا. le temps لي يبردوا نكون ذوبت هذيك ال chocolat au bain-marie ونروح نقلاصيهم. لازم يكونوا بردوا باش تمتم يشد فيهم ال glaçage. وهنا la décoration تبقى اختياري. كان عندي شوية لوز effilé درتهم الفوق les caissettes، كاين اللي رمتهم في noix de coco بلا ما درت لهم ال glaçage تاع الشوكولا، وكاين اللي درت لهم glaçage تاع الشوكولا وزدت لهم la noix de coco. تزيين يبقى اختياركم، كل وحده واش تحب دير. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. vraiment جاو ما شاء الله روعه، نتمنى تجربوهم، واللي جربتهم تكتب لي في ال commentaire كالعادة والعوايد. صحة قهوتكم، سلام.